جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. قديش غبي هاليوفي لحتى يطلع حضرته على القارب. هاد انت؟ إذا هيك معناتها هذا الشيء خطتك. هلا بدك تجاوبني، وين مرتي يا يوفيناج؟ وين توينكل؟ قل وين توينكل؟ كونج كونج كونج، ما في شيء من يلي عم تفكر فيه نهائيا. كونج انت اسمعني، انت عم تفهمني غلط، مو هيك القصة. امي يلي بدها تقتلك، انا لحقتك وجيت لعندك لحتى انقذك من مخططاتها. ولك خلاص بقى. اسمع يوفيناج، انت فيك تضحك على كل العالم بهالتمثيليه تبعك، بس مو علي انا. كونج، قل لي وين مرتي يا يوفيناج؟ توينكل وينها؟ عن الموضوع غلط، صدقني امي هي اللي بدها تدمر كل حياتك، فهم علي، هي اللي عم تحاول تقتلك. كونج صدقني لمره واحدة بس. بدك يعني صدقك؟ ولك بدك صدقك؟ قل لي شو هي الحقيقة، قل لي شو الحقيقة. ولك لسه لهلا ما نسيت شو عملت المرة الماضية يوفيناج، عم تفهم؟ أنا ماني سائل عن حياتي، المهم هلا حياة مرتي بخطر. قل لي توينكل وينها؟ توينكل وينها؟ كونج أنا عم أقول لك الحقيقة، صدق شو عم أقول لك. فهم علي، أمي كانت وراك، هي اللي بدها تقتلك، صدقني أنا أجيت لهون ولحقتك لحتى أنقذك منها، صدقني شو صاير لك أنت؟